يا محلاها الحرية، ويا محلاها الحرية، سوريا نادت فيا رب السما حامية، يا عالم ردوا علي، ويا محلاها الحرية، يا يابان ردوا علي. بس ملاحظة، نحن عم نعمل المظاهرة بصوت واطي، أكيد مو مظاهرة طيارة أو هربانين من شيء شبيحة، بس لأنه هون شعب محترم كله صوته واطي وما في شبيحة شيء بيسود الوش. اي والله، الله يسود، الله يسود وشهم. طقوا موتوا بعثية والأسد فقد الشرعية، راحت المحسوبية بثورتنا السلمية. فشت خلق. جايين نشرب كافيه، تفضلوا اشربوا كافيه معنا.